بيض الله رشا يا بن مهما قلط ضيوف على سمن وذبيحة يوم غش الناس في ذيك النصيحة يوم غش الناس في ذيك النصيحة الله بيض الله وجه من كمل وجمل النفي أنت يا سلطان صاير ما تحمل النصيحة لا تخليها فضيحة النصيحة لا تخليها فضيحة أنت يا سلطان صاير ما تحمل من تفكر في الزمان ومن تأمل ما جرح له روح في الدنيا جريحة ما جرح له روح في الدنيا جريحة ودي عدل على من ما تعدل السوالف كلها ما هي صحيحة سرك اللي في فؤادك لا تذبيحه لا تكثر في العلوم ولا تقلل وش هو الجوال من غير الشريحه والعرب في كل ديرة مستريحة العرب في كل ديرة مستريحة أنت صادق مير طاوعت المهبل وصداق الأصحاب ما هبها بتريحة اصبر اصبر لا تصيح ولا تملل ثم تسمع صيحة من سد صيحة هل على لو عطيته والله اشكل كان شفت الخير والدنيا جديد و
لا تشكل لي وشكل لك ودبل خلاها تمشي على هيض القريحة ما نضحي غير بالهدي المحلل ما نبي متردية ولا نطيحة لو تزعلنا بعد بكرة نقبل ثم تغدينا على ذيك الذبيحة خلوها.